وبخت جدك يا علي السيستاني، كلها صاحت في الحرب هذاني. نعم نعم للمقاومة، نعم نعم للمقاومة، نعم نعم للمقاومة. ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا، ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا، ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا، ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا. يا جيش الإمام اللي يرفع الراس، هشام وشدوا بدمهم علمهم، صاحب راسهم بالغيرة عباس، رصاص يخاف من يسمع باسمهم. هنا رجال اللي تعدل الميلة، تزهر ونجم السمة تلوليله. هنا رجال اللي تعدل الميلة، تسهر ونجم السمة تلوليله. من ام اللاقانة صقور بيوم الملقى، هي صقور بيوم الملقى، هي صقور بيوم الملقى. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا، ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا. مذهب واحد وخل يسمع الكون، جسد واحد وما ننطب زلمنا، زلم كلفة دليل بهاي عدنا، زلم كلفة دليل بهاي عدنا. مذهب واحد وخل يسمع الكون، جسد واحد وما ننطب زلمنا، زلم كلفة دليل بهاي عدنا، زلم كلفة دليل بهاي عدنا. السيفهم باشط بيوم الكون، واللي ضد المذهب يذلونه. السيفهم باشط بيوم الكون، واللي ضد المذهب يذلونه. جيش وسرقيها لاهل الحق مصبوبه، جيش وسرقيها لاهل الحق مصبوبه، جيش وسرقيها لاهل الحق مصبوبه، جيش وسرقيها. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا، ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا. شيل ايدك يا داعش لا يجي الموت، عوف الورطك من النواصيب، ما تفيدك يا خايب شلة سعود، اذا هدت زلم من الكتايب، إذا هدت زلم من الكتايب. شيل ايدك يا داعش لا يجي الموت، عوف الورطك من النواصيب، ما تفيدك يا خايب شلة سعود، اذا هدت زلم من الكتايب، إذا هدت زلم من الكتايب. انت والود ذاك يسحق طولك، تدري ولد المرحة لو طبطولك، انت والود ذاك يسحق طولك، تدري ولد المرحة لو طبطولك. غيمة تجر غيمة ونمطر ما وعليكم، غيمة تجر غيمة، نمطر ما وعليكم، غيمة تجر غيمة، نمطر ما وعليكم. غيمة تجر غيمة. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. أولاد حيدر بالشدد معروفة، ترعى وبقلب النوايب خوفة. ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا، ذول أهل الغيرة وكحل عيون الدنيا. علم المرجعية وما نزل يوم، كنا سناد للجيش العراقي، العشاير من درد سيد علي اختار، كلها تصيح بيريتي ونطاقي، كلها تصيح بيريتي ونطاقي. علم المرجعية وما نزل يوم، كنا سناد للجيش العراقي، العشاير من درد سيد علي اختار، كلها تصيح بيريتي ونطاقي، كلها تصيح بيريتي ونطاقي. وبخت جدك يا علي سيستاني، كلها صاحت الحرب هذاني، وبخت جدك يا. الخطابي. سامع بجيش الإمام الدنيا وقفها قيام. داعش وعلف داعش يعني مو مال احترام، يعني مو مال احترام. شيع وابن الزهرة انا جنت تابع للامام، جنت تابع للامام. داعش وعلف داعش يعني مو مال احترام، شيع وابن الزهرة انا جنت تابع للامام. روح رد للورطي قل ابن حيدر جار، اقع راس حسين بيها شيل رجلك لك حرام، اقع راس حسين بيها شيل رجلك لك حرام. عزب وشاجور خير وكل طلقه بيها العبار، معذب وشاجور خير ما يقصر بالطلب، يعني اكبر قدر عندكم والله بجفوف شنك. اقاع والحلقه قنطيها لا وحق رب الفلاح، علياه الدهر ضيق جفنا طقك عماك، علياه الدهر ضيق جفنا طقك عماك. مثل عباس من قاتل جفنا طق انتقام، تابع للامام. مثل عباس من قاتل شفنا طق انتقام. سامع بجيش الإمام الدنيا وقفها قيام، تابع للإمام. داعش وعلف داعش يعني مو مال احترام، شيع وابن الزهرة جنت تابع للإمام. روح رد للورطي قل ابن حيدر جار، اقع راس حسين بيه. المنتج المنفذ لهذا العمل علي نزار وسلام القيسي. من نهد بقوة الله وهيك بس شيل وعقل، من نهد بقوة الله هيك بس شيل وعقل. نزل وتدبش علي نار يخل راسك يغض، عدل وبارود حرقك فيك ما نقص النفط، تصيح تكبير ام داي هذا يا دين اللي فاي، تصيح تكبير ام داي هذا يا دين اللي فاي. انت يا السفيان اصلك مخلل بك انفصال، انت يا السفيان اصلك مخلل بك انفصال، مخلل بك انفصال. سامع بجيش الإمام الدنيا وقفها قيام، تابع للإمام. داعش وعلف داعش يعني مو مال احترام، شيع وابن الزهرة جنت تابع للإمام. روح رد للورطي قل ابن حيدر جار، اقع راس حسين بيها شيل رجلك لك حرام، اقع راس حسين بيها شيل رجلك لك حرام. هي من جسام غيره وعرس عندي على القتال، علي حضر من اصولا لا كذب انا طي مجال، هي من جسام غيره وعرس عندي على القتال، بالخير وكون زلمه يلا شوفني تعال. ليش تشرد هاي شجاي يمي بس عينه دواي، ليش تشرد هاي شجاي يمي بس عينه دواي. وين ما تشرد اجيبك حتى اطولك بالمنام، جنت تابع للإمام. بويا انا ابن السرايا ورفعت الراس. سامع بجيش الإمام الدنيا وقفها قيام، جنت تابع للإمام. داعش وعلف داعش يعني مو مال احترام، شيع وابن الزهرة جنت تابع للإمام. راس حسين بيها شيل رجلك لك حرام، اقع راس حسين بيها شيل رجلك لك حرام. الهندسة الصوتية والتوزيع مصطفى الجوراني. علي حضر من صولا لا كذب انا طمجار من جسم. بقلم الشاعر الحسيني أحمد محسن العتابي، بصوت الخادم مصطفى الجوراني. تم التسجيل في استوديو الصدر المقدس بإدارة الشاعر أحمد محسن العتابي. الإشراف العام حيدر السيد والسيد تمار الموسوي وموسى الكناني. الإشراف الفني صابر الزبيدي وسامر العتابي. التوزيع والبث الشبكي حيدر هاجر. بجيش الإمام الدنيا وقفها قيام. وبخت جدك يا علي السيستاني كلها صاحت في الحرب هذاني. نعم نعم للمقاومة.